قعدنا حالين حتى 8، خاص déjà même اللي خدام اللي يخرج 5 ولا 6 يمشي يريح في الدار ويجي الترام يكمل حتى 9:30، تما ما كاش اشكال باش تجي عندي، ما كاش اشكال. كانوا شحال من الزبائن تاعنا الكرام اللي خارج ولاية بلعباس وتلمسان، قال لك اودي زعما علاش ما حناش في تموشنت ولا وهران ولا X ولا مهم الولايات. بربي ان شاء الله الا قدرنا ربي مازال نزيدو نزحفوا ونحلوا في ولايات واحد اخرين ان شاء الله باذن الله. بالنسبة لسيدي بلعباس، نهار الفيديو، ال premier vidéo نتاعي هنايا، قلت لهم راني نص تلمسان ونص بلعباس. كاين اللي remarqua قال لي علاش اختار زعما تلمسان درتها bras droit، حنا درتنا في la gauche، وهو ما على بالش باللي في la gauche كاين القلب. ها نيشان بلعباس على الراس والعين. شو حنا كاع الزبائن تاع كاع الولايات المجاورة نبغيوهم، بصح بلعباس زعما كان عندهم فضل كبير، داروا لنا courage كبير باش حلينا هنايا، وقدركم هنا فوق راسي كان.